15 جنيه. 4 بالظبط، معلش عشان 4 سندوتشات سوري كفتة ب 15 جنيه. طيب يا جماعه، حد عايز يعمل صور وافاتار زي كده وكده وكده وكده؟ اللينك فين؟ في أول كومنت. بفلوس ولا من غير فلوس يابا؟ مجانا. بلاش ببلاش بقى. 15 جنيه وبطاطسايه بجنيه، بتساوي بجنيه. يبقى 16 جنيه و2 جنيه ونص. 16 جنيه و2 ونص، 18 ونص. يا عم والله ده كيس الملح غلي، مش كده يا جدع، ده اللبانه بقت بجنيه ونص. 18 ونص واحده يعتبر ببلاش. أنا لو رحت للراجل بتاع الفلفل قلت له عايز فلفلة ببلاش، هيقول لي الفلفلة دي يا حبيبي واحده فلفل. انت بامانه لو قلت للراجل هات واحده هياخد منك فلوس؟ اه والله